بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد المبعوث رحمة للعالمين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. روى الإمام البخاري رحمه الله أن من حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قام موسى خطيبا في بني إسرائيل فقال له قومه أي بنو إسرائيل: يا موسى هل في الأرض من هو أعلم منك؟ فقال: لا، ولم يستثني. فأوحى الله تبارك وتعالى له أن لي عبدا بمجمع البحرين هو أعلم منك. فقال: أي ربي أرنيه. أو يعني وذلك أنه اشتاق عندما علم أن هناك في الأرض رجل هو أعلم من موسى بن عمران عليه السلام رسول الله تبارك وتعالى وكليمه والمنزل عليه التوراة وهو من أولي العزم من الرسل، فأراد أن يتعلم منه رغم جلالة قدره وكبره، لكنه لما علم أنه أعلم به منه أراد أن يراه وأن يتعلم منه. فقال: يا رب أرني، يعني دلني عليه. فقال له الله تبارك وتعالى: خذ، أوحى إليه الله: خذ حوتا في مقطف فإذا فقدته فثم. إذا يعني فقدت هذا الحوت فاعلم أنه يعني في هذا المكان. فأخذ موسى غلامه يوشع عليه السلام وذهب في ابتغاء أن يلتقي موسى بهذا العبد الصالح أو النبي الصالح. قال جل وعلا: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. مجمع البحرين التقاء البحر العذب الذي يصب في البحر المالح. قال له الله تبارك وتعالى: فثم. أو أمضي حقبا، قال هذا ليت عزيمة موسى، ولو مضى علي وقت طويل وجهد عظيم لا بد أن يعني ألتقي يعني هذا العبد. قال جل وعلا: فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. لما بلغ هذا المكان وكان موسى قد أوى إلى هو ويوشع إلى صخرة ينام عندها، استراح عندها، ثم بعد ذلك كان معهم هذا الحوت في المكتل، ثم قام من هذه الصخرة وسار في الطريق. ثم قال موسى بعد هذا المسير من بعد هذه الصخرة، قال موسى لفتاتنا غداءنا، يعني حضر الغداء لنأكل، يعني لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. والغداء هو الطعام الذي يؤكل في الصباح في الغدو. فقال له: أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة التي يعني استرحنا عندها ونمنا عندها فإني نسيت الحوت. نسيه أن يعني يحافظ عليه. قال: فاتخذ سبيله في البحر سربا. واتخذ سبيله، هو الحوت الذي كان في هذه المكتل قفز من مكتله ودخل إلى البحر وترك، يقول النبي صلى الله عليه وسلم أنه ترك جريته في الماء مفتوحة كالطاق،
فتعجب يوشع من هذا الأمر، وهو الذي رأى هذا، رأى أن الحوت عندما دخل في البحر ترك جريته وراءه، يعني مثل الطاق خلفه. فكان هذا يعني عجبا ليوشع. قال له أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. اتخذ هذا الحوت سبيله في البحر عجبا، وذلك أنه ترك ما خلفه مثل السرب، مثل الطاق خلفه. قال جل وعلا: فلما جاوز، يعني جاوز الصخرة، قال لفتاه: آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا، يعني سفرنا هذا الطويل الذي سافرناه قد تعبنا فيه تعبا شديدا. قال: أرأيت، يعني أخبرني، إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان. يعني نسب النسيان إلى الشيطان، والشيطان دائما يعني هذا فعله في الشر في بني آدم، أن أذكره، واتخذ سبيله في البحر عجبا. فقال له موسى: ذلك ما كنا نبغي، هذا هو بغيتنا ومن هذا السفر الطويل، أن يضيع منا الحوت في هذا المكان، لأنه هو العلامة التي جعلها الله تبارك وتعالى له ليجد عندها يعني هذا العبد الصالح والنبي الصالح الذي أراد موسى أن يلتقي به. قال: ذلك ما كنا نبغي، هو هذا الذي كنا نريد، ضياع هذا الحوت في هذا المكان. فطبعا يعني قال جل وعلا: فارتد على آثارهما قصصا. ارتد على آثارهما، آثار الأقدام في طريق، قصصا يقتصان أثرهما ليعود مرة ثانية إلى الصخرة التي من عندها هرب الحوت إلى البحر. قال جل وعلا: فارتدا، أي الاثنين، على آثارهما في الأرض، اللي هو مكان المشي، قصصا يقصان الأثر ليصل إلى الصخرة مرة ثانية. قال جل وعلا: فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. عندما وصل إليها يخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأنه وجد رجلا يعني مسجن في بردته، يعني مضطجع ونائم تحت هذه الصخرة. فقال له موسى: السلام عليكم. فقال له: أنا بأرضك السلام. فقال له موسى: أنا موسى. فقال له موسى: بني إسرائيل؟ قال: نعم. ثم قال له موسى: إني أريد أن أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. قال جل وعلا: فوجد فيها عبدا من عبادنا. فوجد عبدا من عبادنا، وجد عبدا عند هذه الصخرة، والله تبارك وتعالى سماه عبد، وهذا تشريف له، لأن منزلة العبودية هي أشرف يعني المنازل من الناس، من العبيد لدى الله تبارك وتعالى. من شرفه الله تبارك وتعالى جعله عبدا له. قال: فوجد عبدا من عبادنا الصالحين آتيناه رحمة من عندنا. أعطيناه رحمة من عندنا، رحمة من عند الله تبارك وتعالى، علم من علمه، وحي مما أوحاه الله تبارك وتعالى إليه، هدى مما يهدي الله تبارك وتعالى به أنبياءه وعباده الصالحين. وعلمناه من لدنا علما، علمناه من لدنا من عندنا علما، علمه الله تبارك وتعالى علما من لدن، وذلك أن الله تبارك وتعالى أطلعه على كثير من الغيب الذي عند الله تبارك وتعالى، الغيب الإضافي والغيب كذلك الذي استأثر الله تبارك وتعالى به. الغيب الإضافي في أن يعلم ما وراء يعني المشاهدة من ما خفي، وهو أمر موجود، وكذلك يعلم في علم المستقبل، يعني علمه الله تبارك وتعالى شيء في المستقبل، كما سيأتي من قتله لغلام، لأنه لو كبر سيكون مجرما فاسدا يرهق يعني أبويه بالكفر. فعلمه الله تبارك وتعالى علم من، وأطلعه الله تبارك وتعالى على كثير من غيبه سبحانه وتعالى. وعلمناه من لدنا من عندنا علما. قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ وهنا يظهر أدب موسى عليه السلام ورغبته في الخير
وتلطفه ليقبل تلميذ عند هذا العبد، فيقول له هل أتبعك؟ ويعرض هذا بسؤال ولا يعرضه بصيغة أمر ولا بصيغة جزم. هل أتبعك؟ أكون تابعا لك على أن تعلمني مما علمت رشدا، لأتعلم مما علمك الله تبارك وتعالى من أمور الرشد. فيبين له أنه رشيد أولا، وأنه أهل لأن يتعلم، وأن موسى كذلك يعني يريد أن يكون طالبا وتلميذا عنده. قال هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ فقال له ذلك العبد قال إنك لن تستطيع معي صبرا. قال له إنك، وهكذا بالتأكيد، لن تستطيع معي صبرا، لن تستطيع أن تصبر معي في طريقي، فإن العلم الذي أطلعه الله تبارك وتعالى عليه من أمور الغيب هو يتصرف يعني في الأمور بما أطلعه الله تبارك وتعالى عليه، ولا يستطيع يعني من يصاحبه أن يصبر على ما قد يفعله مما يراه مخالف لظاهر الأمر لما يتبدى، لأنه لا يعرف يعني الأمر الخفي وراء ذلك. قال له إنك لن تستطيع معي صبرا، وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ وهذا السؤال كذلك فيه نوع من تهويل الأمر وبيان أن موسى لن يكون يعني أهلا لأن يصبر معه في هذا الطريق. قال له كيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ كيف تصبر على أمر لم تحط علما به وخبرا به وخبرا به من أمر مغيب عنك؟ وهذا فيه يعني من كأن فيه من الرد على ما قاله موسى إني أنا أعلم، يعني لا أعلم في الأرض من هو أعلم مني، فيوجد من هو أعلم منه، ومن لا يستطيع موسى أن يصاحبه لما عند هذا العبد من علوم لا يستطيع موسى أن يصلها ولا أن يعني يصبر عليه. قال له وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ وموسى العازم على مصاحبة هذا العبد الخير الصالح والتعلم منه وكيفية العلم الذي عنده. قال ستجدني إن شاء الله صابرا. قال ستجدني إن شاء الله، وعلق الأمر بمشيئة الرب تبارك وتعالى. وهذا هو الأدب الإلهي الذي أدب الله تبارك وتعالى به عباده الصالحين، أن يعلقوا كل أمر يعني قادم بمشيئة الرب تبارك وتعالى. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا، ولا أعصي لك أمرا ما تأمرني به، ستجدني عنده تماما فإني أريد أن أتعلم. وهذه صفة من يعني الحقيقة أعطى وصف لمن يريد أن يتلقى العلم يعني الحقيقي عن أهله ممن هو أهله. هذا هو يعني الموقف من رسل الله وأنبياء الله تبارك وتعالى، كما أمر الله تبارك وتعالى عند الرسول أن نأخذ منه ولا نجادله ولا نرد الأمر ولا نسأله عن أمر قبل أن يعلمنا صلوات الله والسلام عليه. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. عند ذلك بدأ الخضر عليه السلام في اشتراط ما اشترطه على موسى. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكر. يعني قال له تصحبني لكن بهذا الشرط. قال فإن اتبعتني، إن شئت أن تتبعني فلا تسألني عن شيء، لا تسألني عن تصرف وفعل أفعله عن شيء حتى أحدث لك منه ذكر، حتى أحدثك أنا، أكون أنا المتحدث من نفسي وأخبرك أني لما فعلت هذا الأمر ولما تركت هذا الأمر، حتى أحدث لك منه ذكرى، منه من هذا الأمر. فهذا كان شرطه عليه ألا يسأله عن أمر وعن تصرف من التصرفات يتصرف به إلا أن يخبره الخضر بالسبب والعلة والكيفية التي تصرف بها في هذا الأمر. وموسى وافق على هذا لأنه راغب في أن يعني يطلع وأن يتعلم وأن يرى الخير. قال جل وعلا فانطلقا
وقول الله فانطلق بالتثنية للخضر وموسى عليه السلام يدل على أن يبدو أن موسى عليه السلام صرف يعني غلامه وبقي هو في خدمة وفي صحبة هذا العبد الصالح. قال جل وعلا فانطلق، ولم يقل فانطلقوا، لأنه قال فانطلقوا ممكن يدخل يوشع بن نون مع الأمر، وإنما أصبح يعني صحبة يوشع إلى الوصول إلى يعني هذا العبد. قال جل وعلا فانطلقا حتى إذا ركب في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. يخبر النبي صلوات الله وسلامه عليه أنهم لما جاء إلى شاطئ البحر يعني أشار الخضر إلى سفينة، فركب هو وموسى عليه السلام وحولوهم إلى الجهة الأخرى، يعني عبروا في السفينة إلى الجهة الأخرى. ثم لما أراد أن يدفع الأجر لم يأخذوا منهم أجر لأنهم عرفوا الخضر، كانوا يعرفون الخضر، يعني يبدو أنه من أهل المكان ويعرفونه بأنه عبد رجل صالح، وكعادة يعني هؤلاء الخيرين أن لا يأخذ أجر من هذا العبد، فقال له ديت، فحملوهم بغير نول ولم يأخذوا منهم أجرة على يعني حملهم في السفينة. ولكن موسى رأى أن الخضر تحول إلى جانب آخر من السفينة وبدأ يعمل بقدوم أو شاكوش أو نحو ذلك ويخرق ويعمل خرقا في السفينة. وهنا رأى موسى أمر من العجب، أناس قابلوهم بهذا الإحسان فحملوهم في السفينة ولم يأخذوا أجرة منهم، ثم يأتي الخضر ويكافئهم هذه المكافأة يعني التي رأى أنها مكافأة ظالمة، فيخرق سفينتهم فكأنه قابل الإحسان بالإساءة، وهذا لا يتأتى، هذا أمر غريب في الشريعة ولا يتأتى. كيف تقابل من أحسن إليك هذا الإحسان بهذه الإساءة؟ فقال له موسى قوم حملونا بغير نول تعمد إلى سفينتهم فتخرقها. قال له ناس حملونا يعني في السفينة بغير أجرة، ثم أنت الآن تذهب إلى سفينتهم فتخرقها. أمر عجيب طبعا، أمر لا يصبر عليه، وموسى لم يصبر على هذا الأمر. فعند ذلك ذكره الخضر عليه السلام بشرطه الذي اشترط على ديته. قال جل وعلا فانطلق حتى إذا ركب في السفينة خرقها قال أي موسى عليه السلام أخرقتها لتغرق أهلها، ويبدو أنه لم يدلهم على مكان الخرق وإنما خرقها وتركها. قال أخرقتها لتغرق أهلها، يسيرون بسفينة مخروقة ومخزوقة فإنه قد يقعون في الغرق فتكافئهم بهذه المكافأة. لقد جئت شيئا إمرا. قال له لقد جئت شيئا إمرا، فيه يعني أمر فيه تأمر وخروج عن جادة الحق وعن الصراط السوي، فكيف تقابل الحسنة يعني بالسيئة على هذا النحو؟ ذكره الخضر وقال له ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ يعني أنا ما قلت لك إنك لن تستطيع أن تسير معي في هذا الطريق، وكذلك قد خالفت الشرط، فإني قد قلت لك لا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرى. فموسى هنا يعني خالف الشرط بمخالفتين. الأمر الأول أنه أنكر عليه هذا الأمر، والأمر الثاني أنه يعني خالف شرطه في أنه لا يسأله أي سؤال حتى يحدث له ذكرا منه. فموسى الذي غضب من هذه الفعلة ورأى أنها مخالفة للحق، ولكن ذكره بما اشترط على نفسه، وذكره بأن هذا كذلك هو العبد الذي قال له الله تبارك وتعالى إنه عبد يعني هو أعلم منك يا موسى،
قال لا تؤاخذني، قال أي موسى عليه السلام للخضر لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. لا تؤاخذني يعني هذه المؤاخذة بما نسيت، فإني نسيت شرطي، وإن العمل الذي عمله في الحقيقة يعني يذهب اللب. ولا ترهقني من أمري عسرا، قالوا لا ترهقني من أمري عسرا، فإن هذا الفعل الذي فعله يعني جعله يعني فقد رآه أنه مخالف للحق تماما. يعني لا تعسر علي على هذا النحو وترهقني من أمري هذا في شأني معك في أن أكون يعني تابعا لك ومتعلما منك عسر شديد، فتؤاخذني بالأمر الذي نسيته. قال جل وعلا فانطلق، أي في مسيرتهما حتى إذا لقي غلاما فقتله. قال النبي صلى الله عليه وسلم أن موسى والخضر جاء إلى روضة يلعب فيها أطفال، فنادى الخضر غلاما من الغلمان وأخذه ثم فتل رأسه ورقبته فاقتلعه. وهنا رأى موسى شيء أفظع عفوا وأكبر من قضية السفينة. طفل لم يبلغ الحنث بعد، ثم يعمد إليه الخضر فيقتلع رأسه على هذا النحو. قال جل وعلا فانطلق حتى إذا لقي غلاما فقتله. قال أي موسى له عليه السلام أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. أقتلت نفسا زكية طاهرة طيبة، زكاة هي الطهر والطيبة، لم تفعل الإثم بعد، ولم يكتب الله تبارك وتعالى شيئا من الإثم، لأن الإثم لا يكتب إلا بعد بلوغ إلى سن البلوغ، وهذا لم يبلغ الحنث بعد. وبغير نفس، بغير أن تقدم نفسك للقصاص، يعني القتل يحتاج إلى من قتل متعمدا فيقتل. قال لقد جئت شيئا نكرا، لقد جئت بهذا الفعل شيئا نكرا، منكر عظيم جدا. وقتل النفس التي حرم الله تبارك وتعالى لا شك أنها في كل يعني شرائع الدين أمر عظيم جدا وأمر منكر كبير. وكان إنكار موسى عليه في هذا الأمر أشد من إنكاره عليه في خرق السفينة. فعند ذلك قال له الخضر قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. ذكره مرة ثانية بشرطه الذي اشترطه عليه، وبأن موسى قد اشترط على نفسه ألا يعني أن يستجيب لهذا الشرط وألا يسأل. وقال له ألم أقل لك مرة ثانية إنك بالتأكيد لن تستطيع معي صبرا. فعند ذلك كأن موسى عليه السلام يعني خجل من سؤاله المرة الثانية ومن اعتذاره مرة ثانية للنسيان، فقال له إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، أنت في حل بعد هذا، يعني إذا وقع مني بعد ذلك يعني التعدي بالسؤال لك عن شيء بعد هذا فلا تصاحبني، لك فأنت حل يعني من صحبتي، قد بلغت من لدني عذر، قد بلغت عذرا من لدني في أني لم أستطع يعني بالفعل أن أصبر معك في طريقك الذي تسير فيه. قال جل وعلا وكأن الخضر عليه السلام قبل عذره في ذلك، وانطلقا في مسيرتهما حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال جل وعلا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية، نزلوا بقرية من القرى، والقرية المدينة التي يقرى فيها الضيف ويجد الإنسان فيها من يضيف ويقريه، ولكنهم أغراب، ونزلوا إلى القرية واستطعم أهلها فأبوا أن يضيفوه، مما يدل على أنهم من أهل البخل الشديد ويعني غلظة القلوب، فإن ضيوف ينزلون بساحتهم ولا يجدون من يعني من القرية كلها من يضيفهم ومن يكرمهم، فما وجدوا شيء. قال الله فأبوا،
والإباء الامتناع، وذلك يدل على أنهم طلبوا أيضا الضيافة ولم يجدوها فأبوا أن يضيفوهما. قال جل وعلا: فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض. وجدوا جدار مائل، وأنه خلاص أصبح هذا الجدار على وشك أن ينقض فيسقط. وقول الله تبارك وتعالى يريد، نسبة الجدار إلى الإرادة ونسبة الإرادة إلى الجدار يريد أن ينقض، يدل على أن الجمادات لها إدراكات، وأن الذي يقع من الجماد بسقوط من عل أو بانقضاض أو بكذا إنما ليس أمرا عفويا إجباريا، وإنما في إرادة للجماد. وقد نسب الله تبارك وتعالى هذه نسبة الإرادة إلى الجماد، هذا تدل على أنه له إدراك، يريد أن ينقض يقع فأقامه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: جاء الخضر بيده فوضعها على الجدار فاعتدل الجدار في مكانه، أنه أقام الجدار بلمسة من يده فعاد الجدار كما كان. وهنا رأى موسى عليه السلام أمر هنا ينقض ما فعله الخضر عليه السلام في أول الأمر. فإن في أول الأمر قابل إحسان الناس لما يحسب أصحاب السفينة بالإساءة، هذا في ظاهر الأمر بأن خرق لهم السفينة. وهنا قابل إساءة هؤلاء القوم البخلاء، قابل إساءتهم بالإحسان إليهم في أنه عدل هذا الجدار الذي يريد أن ينقض. فقال له موسى: لو شئت لاتخذت عليه أجرا. إن الإحسان لهؤلاء القوم البخلاء ليس وضعا للأمر في مكانه، فلو شئت لأخذت أجرا في مقابل إصلاحك وتعديلك لهذا البناء. عند ذلك وجد الخضر عليه السلام أنه قد وفى بشرطه مع موسى، وأنه موسى لن يستطيع أن يصبر في هذا الطريق. فقال له الخضر عند ذلك، قال: هذا فراق بيني وبينك. هذا بسؤالك هذا الثالث بعد أن نسيان المرة الأولى والمرة الثانية، وهذه المرة الثالثة التي اشترطتها على نفسك، خلاص. قال له: هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. قال له: هذا الحديث خلاص تفرق بيني وبينك، لأنه انتهى العهد الذي بيننا والمشارطة التي كانت بيننا، أنت لم تقم بالشرط، وهذه النهاية، يجب أن نفترق عند هذا. ثم قال له: سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. سأنبئك بتأويل تفسير بيان الحق في كل هذا الذي لم تستطع عليه صبرا. ثم شرع عليه السلام يسرد له ما كان من هذا الشأن. فقال له: أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وإن شاء الله نعود إلى سرد بقية هذا الأمر وهذه القصة في الحلقة الآتية. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.